عتبيتهم بالأسامي مو عليلتكم يا هلا احنا شديدهم غالي غالي مو عليلتكم يا هلا الصيحان يلتي ضيعنون عليلتكم تردون يا هلنا يا هلنا نميس بيدي الثيابي وقاعدة تنطر والنوم على عيني من الفرح معمر نمس بيدي الثيابي وقاعدة تنطر والنوم على عيني من الفرح معمر باكر نوق هلنا من الصبح تحضر واشوفا ناقلي والدي تخير بدركاب خواتي ما بقيتك خلاص والله متخلف تستاهل والله صوت جميل والله تستاهل ما حد يعلق لك ولا حد يقول لك على اي شيء. ايش قد عمرك محمد؟ هو عمره صغير يعني صعبه قصيده صعبه 14 سنه عمره ما حد يحكي وياك يا ساتر ما شاء الله بس تجي تجيب لنا قصيده جديده حلوه بعد. القصيده هاي صعبه بالمناسبه طبعا صعبه بها اكثر من انتقاله وانا ما كبست كلش حلو عمره يقرا قصيده انا ما كبست له انا عبد الحلفي كبست له يعني ردت تجمع له اصوات انا ضامن صوته يعني الله يوفقه ان شاء الله.